سورة الليل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى أعطى واتقى أعطى واتقى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وأما من بخل وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى وكذب وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى وما يغني عنه ماله ماله إذا تردى. إن علينا للهدى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى وإن لنا وإن للآخرة لنا وإن لنا للآخرة والأولى. راكو स्ट्रेच में करे खींचे नहीं وإن لنا للآخرة والأولى وإن لنا آخرة والأولى. आपकी आवाज़ थोड़ा स्लो हो गई करीब बैठे فأنذرتكم نارا تلظى وأنذرتكم نارا تلظى نارا تلظى نارا تلظى فأنذرتكم نارا تلظى وأنذرتكم نارا تلظى वो पढ़ना है तलव्वा تلظى لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلها إلا الأشقى لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلها लाम पे स्टैंडिंग फतहा को खींच के पढ़ लीजिए لا يصلاها لا يصلها إلا الأشقى الذي كذب وتولى
الذي كسب وتولى الذي كذب وتولى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يؤتي ماله جلدی نہیں کریں يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى من نعمة تجزى من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى ولسوف يرضى